قرر يفتح فيس وشاف صورة لإحدى أقربائه وعلق لها، وفجأة هلو لقفتك، هلو ثقيل، سوي نفسك انت قدوة واطلع الزاحف اصيل. لك زعيم تزحف لها، لك زعيم تعلق لها، خلي وياكم اني ازحف ولا طلبه ادزلها. اقول تغني حب طلع لجل المعجبات، انا عبال انت شاذ وطلعت تحب البنات. كم بنيه انت تعرف؟ قل لي 1000 لو 2000، تاخذ منها اللي تريده وتراوسهن ب200. انا حر احب منو وانت حر تحب منو، روح في حط شفايفك ولحبيبتك سوي boo. يمكن تخترع وتموت واخلص منك الوصيه، تعلم مرة ثانية انك كيف تحترم الخصوصيه. لا تتدخل بالمخصه، خلي لنفسك احترامك، باكر عقبه تصير مكان وتنزعج من الامامك. هسه شوف شلون نصحتك واحترمتك باسلوب، انا وياك هسه اخوه، الله يوحد القلوب. دانا وانا احكي افتر من وراه وجيبه قوه، لا حبيبي وانت باوع، انا وياك هسه اخوه. دانا جيبه على صفحة خله شقه، خله اشوف شلون يعلق لما يفتح الفيسبوك. وباليوم الثاني قرر يطلع هو وصاحبته الكورنيش الأعظمية، وأنا واقف منتظرهم، وفجأة شافته حبيبته القديمة واقتربت منهم، واني طفرت وصار الحوار الثاني. هلو زعيم، هلو لقفتك، منو هاي القاعدة يمك؟ لا لا تقل لي مو حبيبتك، قل لي الصدق لا تكذب، هاي العشرة من لقفتك. قل لي منو القاعدة يمك، مو كالعادة قل لي اختك، لا اسحلك من كفشتك. لك ضميرك من عفتني، تذكر لما عفت عنك ويا كلب من خنتني؟ هاي الجقمة هسه يمك، كم تسامح لو خنتها، لو جسمها بمجال واحلى مني تحملتها. اوقف اوقف اوقفي لحظة، شبيك حامي؟ انا فيتر شغله مضبوط، هاي مولد يمي قايمة، انت مو قلتي لي صايمة راح اروح البيت جدي؟ شنو هالعضة برقبتك جد كلب صار معدي؟ وشنو هاي العشرة بيدك اشتغلت بدون تاكسي؟ شنو هالبوتوكس بوجهك لما عفتك انت عبسي؟ دانا اجر ان تاكسي دخت من كثر الخيانة، امشي منها على ابوش لا ابو العرفني على دانا. سالمين علي، اشكرك. المهم بعد فترة قرر يدخل للحمام ويسبح، وهالشي يحدث بالسنة مرة، وكل عام وانتم بألف خير. لكن فجأة هلو زعيم، هلا بالهمام، ليش شايل المناشف والموبايل للحمام؟ شنو ربط الصابونه ويا السبح وحضرتك؟ بس لا ناوي تسوي احم، ترى بالك وحذرتك، هاي الظاهرة اللعينة تدمر تفكير الشباب، وانت ياما عنها تنصح لما تغني بيها راب. وانا الفت كتاب عن فوائد الحجام، وعلى طاري كتب يمتنا وتنزل الدوامة. هلا هلا بياب، هلا بضلعي، هلا باللي يتبع بفكره قانون الاساءة الجمعي. ترى عاد ان الموبايل لما طبب الحمام، جوز اشيك الاشعارات انزل صوره انستغرام، والصابونه طببتها يعني غيره ليف بيها، لو بالحيطه حق جسمي حتى البكتيريا تمحيها. اما على الدوامة انسى لاني عندي شغل اهم، ده انا اشوف لي بيتكم فارغ لان بات يمكم اظن. لك الراب شنو هاي تنازل باغنية تسبي قدام معجباتي؟ يلا ست المذهب وذا سبيتك. شنو على اساس تسبني قدام معجباتي؟ يابا مين لك معجبات؟ عندي. لا تعيش اللحظة. عندي معجبات. شنو عيد؟ عيد سعيد وكل عام بخير. من سمعتك. يلا bye bye.